بنات، انتو شو اللي موقفكم برا؟ ليش مانكن جوا؟ السلطانة طلبت منا نستنى على الباب. انتو كيف بتعملوا هيك؟ كيف تتركوا السلطانة لحالها؟ مولاتي السلطانة. يا بنات، تعالوا لهون فورا. سلطانة، سلطانة. شو هاد؟ دفتر ليو الرسام يا مولاي، لاقوه بدار النقش. ليو الرسام؟ وأنا شو بدي فيه؟ كانت هي جواته. وكاتب فيه يومياته. سلطانة هيام، هلا أنت مو بتعرفي روسي؟ ترجمي لنا المكتوب لو سمحتي. يلا هيام، شو عم تستني؟ ترجمي شو في. بركي بنعرف السبب اللي خلى ليو يتركنا. سلطانة، ست فريال، بتحبي نبعت خبر للقصر؟ عطوا خبر للقصر. الله لا يعطيكم العافية اثنيناتكم. لك كيف تتركوا السلطانة لحالها؟ هلا شو بدي اقول لابراهيم باشا؟ سامحينا. نقلعوا نقلعوا وروحوا من وشي هلا. يلا قري لنا شو كاتب. هلأ صار واضح إنه كل اللي بالقصر ما عم يتقبلوني. في ناس بيريدوني روح لأنهم ما بيحبوني أبداً. هون الخط ما كتير واضح، مو مفهوم. اللي على الصفحة اللي بعدها يا سلطانة، لأنه بهديك الصفحة ذاكر اسمك واسم جلالة السلطان. وإذا أنت محبة تكملي فيني جيب جارية روسية مشان تترجم. لا أنا بترجمه، معلش. اليوم لما كنت بالحديقة السلطانة هيام والسلطان سليمان كانوا عم يتمشوا مع بعضهم. كنت رح جن لما شفتهم مع بعضهم. كان باين إنه السلطانة مو مبسوطة. بدهم يعني ارسم لهم رسمة للسلطان والسلطانة. قديه صعب هالموقف، لأنه كل ما شفتهم، كل ما شفتها. كملي. لأنه كل ما شفتها ما بعرف شو بيصير لي. مولاي السلطان، باشا. خير يا سنبل، ليش هيك ملبك؟ مو عرفان شو احكي يا مولاي. شو احكي يا بني آدم؟ السلطانة خديجة. شو اللي صاير معها؟ قبل شوي بعتوا لنا خبر السلطانة حاولت تنتحر. بس ما تقلي انه صار لها شيء. والله مو معروف يا باشا، بس قالوا لي انها حاولت تنتحر. خديجة. خبروا الست الكل بسرعة. أكيد هلأ الست درة بتكون خبرتها مولاي السلطان. إن شاء الله ما يكون صاير لها شيء. نيلوفر، انزلي على جنينة، رح تلاقي بالفسحة الكبيرة دفتر على الأرض، روحي جيبيه بسرعة قبل ما حدا يشوفه. رح روح جيبه فورا. يلا روحي. لوين راحت كوثر؟ ما بعرف لوين راحت. يسعد صباحك. ألفت؟ شو الموضوع؟ شو صاير معكم؟ خديجة. أميرة إيزابيل. أهلين ببالي بيك، قال بدك تشوفني من شان موضوع زيارتك للسلطانة خديجة. فهمت. والسلطان سليمان سمح بهذا الشيء؟ اليوم الصبح حكيت معه وقال هو ما عنده مانع، بس أنا رح أخذك وجيبك. طيب أنا بتشكرك. العربة جاهزة، أنا بانتظارك. Porque tiene que ir a este palacio. No favor favor. Tenemos que mantener buena relación Carmina. Además, Combatsko السلطانة خديجة موريو دوسي أخا. شو صار؟ سامحني يا باشا، كانت غلطتي، ما كان لازم اتركها لحالها، والله ما كان قصدي. سلطانتي، كيف وضعها؟ وضع مو منيح يا باشا، نزفت دم كتير، لو تأخرنا شوي تاني كانت راحت من بين ايدينا. حبيبتي خديجة، ردي علي. إبراهيم، نشكر الله يا مولاي إنه لساتها عايشة. نيلوفر، شو في؟ على شو عم تدوري؟ خوفتيني كوثر، اجيتي فجأة. في شي مضيعتيه هون؟ ولا شي. كيف ولا شي؟ هلأ شفتك عم تدوري. وقع طوقي وعم دور عليه. طوقك؟ ليكي لقلك، انتي ما دخلك فيني نهائياً. لسانك صاير طويل، انتبهي ليقطعوا لك اياه. كانوا الجواري واقفين قدام الباب، والسلطانة طلبت منهم انهم يطلعوا. قمت لما اجيت فورا دخلت لجوا وشفت السلطانة غرقانة بالدم. ما أكدت عليكي؟ ما قلت لكم لا تتركوها أبداً؟ قلتي لي يا مولاتي، لكن لكن شو أحكي؟ شو في عندكم هون غير الاهتمام بخديجة ورعايتها؟ صدقيني يا مولاتي. طلعي من وشي، ما بدي أشوف وشك. ست الكل، هدي حالك. الحمد لله انه خديجة لساتها عايشة. هلا المهم انها تتعافى وترجع لنا مثل ما كانت. لازم تضلك واقفة جنبها، هي بحاجة لك بهذا الوقت. حاضر. خديجة. إبراهيم. حبيبتي، حياتي. خديجة حبيبة قلبي، كيف سويتي هيك بحالك؟ أنتو ليش أنقذتوني؟ ليش تركتوني عايشة؟ كنتو خلوني موت. يلي مثلي حرام تعيش. ألفت خانم، خلص بقى حاجتك بكي. السلطانة وضعها كأنه تحسن. السلطانة خديجة مو قليلة اللي مر عليها بنوب، مو بسهولة الواحد فيه يتخلص من هالعذاب الكبير. مولاتي ما رح تتركها لحالها، أكيد رح تجيبها لعنا على القصر. هي شو جابها لهون؟ مين مفكرة حالها؟ لتكون صارت وحدة من العيلة. أميرة إيزابيل، شرفتينا يا أميرة. أنا أجيت شوف سلطانة خديجة، حبيت أعزيها لأنه ابنها مات. أنا زعلت، مشان هيك حبيت إني أشوفها. هلأ هي عم ترتاح لأنها تعبانة شوي، بس هي يعني وضعها سيء حتى عم ترتاح؟ هالموضوع بظن إنه ما بيخصك. السلطانة بهذا الوقت بحاجتنا نضل جنبها، وهذا هو سبب وجودنا هون يا أميرة. خديجة، معقول أنت العاقلة تعملي هيك؟ بعرف إنه مصيبتك كبيرة، بس أبداً ما بيصير إنك تساوي هيك. الله سبحانه وتعالى بيعطينا الروح وهو اللي بياخدها. لسه قدامك عمر رح تعيشيه مع إبراهيم ومعنا، وإن شاء الله رح يكون عندك أولاد كتير. كيف يا أخي؟ أنا قتلت ابني، كيف رح شوف أيام حلوة؟ شلون بدي أنسى اللي سويته؟ انتو ممكن تنسوا بس أنا لا. هي إرادة رب العالمين سلطانة، لازم نتحمل ونصبر. أنا رح أبقى جنبك على طول. صدقيني كل هالشي رح يصير من الماضي، ورح ترجع السعادة لقلوبنا. ومن وين بدها تجي السعادة يا إبراهيم؟ جبت لنا اللعنة لجوات القصر. ما في فايدة، خلص أنا رح موت، وهالقصر هاد رح يكون قبري. بنتي أمي تعبانة، بدي نام. تعالي ضميني بحضنك. تعالي حبيبتي، تعالي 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 يا بنتي، تعالي. أنا جبت هدية بسيطة للسلطانة خديجة. نحن أنا لما بيموت حدا بيجيبوا هدية، بيقولوا أنها بترجع الحظ والسعادة. حلوة، شكراً كتير إليك. شو بكي؟ ليش حضرتك هيك عم تبكي؟ ليكون صار شي للسلطانة؟ الولد مات، شو لسه بدك يصير أكتر من هيك؟ سلطانة لو سمحتي، شو رأيك تاخدي ألفة خانم وتروحوا على الجنينة؟ بلكي بتشم هوا. أنا رح أقوم بواجب الأميرة هون. جبت هدية بسيطة للسلطانة خديجة. نحن عنا لما بيموت حدا بيجيبوا هدية، بيقولوا أنها بترجع الحظ والسعادة. حلوة، شكرا كتير إليك. شو بكي؟ ليش حضرتك هيك عم تبكي؟ ليكون صار شي للسلطانة؟ الولد مات، شو لسه بدك يصير أكتر من هيك؟ سلطانة لو سمحتي، شو رأيك تاخدي ألفة خانم وتروحوا على الجنينة؟ بلكي بتشم هوا. أنا رح أقوم بواجب الأميرة هون. انتي ليش اجيتي؟ قلت لك أنا أجيت مشان السلطانة. اصحك تحاولي تكذبي، انتي ما اجيتي لهون مشان السلطانة، انتي اجيتي لهون مشان تشوفيه لسليمان. مزبوط كلامي؟ هالكلام مو صحيح، سليمان هو بيجي لعندي. بالله جد؟ شو قصتك؟ على أساس كنتي حابة تروحي لبلدك، وعلى أساس عم تدوري على طريقة لتهربي، بس هلأ شايفتك عم تقومي بواجب التعزية هون. لتكوني تعودتي علينا ومو حابة تفارقينا. المشكلة إنك عم تنسي إني أسيرة عندكم. سليمان حاجزني بهالبلد. انتي بدك تروحي؟ جاوبيني بصراحة. ايه بس. طيب طالما بدك أنا مستعدة إني ساعدك. لا تشغل بالك بكلام خديجة، الإنسان بهيك أوقات ما بيكون بوعيه وممكن يقول أي شيء. هلأ خديجة كتير بحاجة لرعايتك وحنانك. مولاي لأول مرة بحس إني متلبك ومو قدران ساوي شيء. السلطانة عم تنهار قدام عيوني وأنا مقهور عليها، بس المشكلة مو طالع بإيدي ساوي شيء. المفروض نحن نساوي شيء، خايفة لتروح من إيدينا. خديجة بهاي الفترة ما لازم تبقى هون بالقصر، لازم تبعد مشان تنسى. أنا رأيي تاخديها وتروحي على قصر أديرنا، بلكي بتغير جو. الحق معك ابني، والله خايفة نخسرها للبنت. درة من هلأ حضري للسفر، وبكرة إن شاء الله رح نسافر لأديرنا. أمرك يا سلطانة. وكمان بدي منك إنه تكتمي السر، ما لازم حدا يعرف بموضوع انتحار خديجة، ما بدنا الموضوع يكبر. أنا ما فهمت كيف رح أهرب بمساعدتك أنتي. كل شي وإله حل. أنتي مو حابة تروحي لبلدك وتشوفي خطيبك يلي بتحبيه وبتموتي فيه؟ بس المشكلة ما بيسمح لي اطلع من قصر الصيد أبداً. سليمان خايف إني أهرب. أنتي اتركي الموضوع علي، أنا بدبر كل شي. بس بدي إياكي تقرري، موافقة إنك تهربي؟ أنا زعلت على السلطانة خديجة وعلى ابنها. تقبلوا تعزيتي، الله يرحمه. شكراً إلك، هالشي اللي صار ما كان حدا متوقعه. إبراهيم باشا، أنا كتير زعلت لوفاة الأمير محمد، وجبت هدية صغيرة، يا ريت لو توصلوها للسلطانة خديجة. رح وصلها للسلطانة، وشكرا كتير على الزيارة. إجت أمي. يا روح الماما أنتي، تعي. كنت عند عمتي السلطانة خديجة؟ كنت عندها وقالت لي بوسي لي إياها. أسماء، وين نيلوفر؟ سلطانة؟ تعي أسماء، أنتي خدي الأميرة لجوا. يلا هاتي الدفتر، وين حطيتيه؟ بس ما يكون حدا شافك. سلطانة، والله ما لقيته. انت شو عم تقولي؟ لا تكوني ما دورتي عليه منيح. صدقيني أنا ما خليت محل ما دورت، قلبت الجنينة عليه بس ما لقيته. قولي لي شو يعني ما لقيته؟ والله مو ذنبي يا سلطانة، دورت منيح. لك بتعرفي شو معنات هذا الحكي؟ إذا الدفتر بيصل لإيد واحد من يلي حوالينا، بتعرفي شو بده يصير وقتها؟ رح ينهوا حياتي على الآخر. أكيد حدا أخده قبل ما أوصل لهونيك. لكن روحي نادي لي وئام. تحركي. مصطفى يا حبيبي، الله يطول لي بعمرك ويسعدك. شو كنت رح ساوي لو ما كنت بحياتي؟ كيف عمتي؟ عم بيقولوا وضع مو منيح. مزبوط؟ وضع صعب شوي. انت صار لازم تقوم ترتاح. يسعد مساكي سلطانة، أنا كنت عم بستناكي بجناحك. في شي كوثر؟ شفته بالحديقة اليوم، كان واقع تحت التراس. شو هو؟ ما بعرف، بس بيجوز يكون له علاقة بهيام، لأنه شفت خدامتها نيلوفر هونيك، وواضح كانت عم تدور على شي، ولما سألتها ما جاوبتني. الكتابة باللغة الروسية، وهيام اجت من هديك البلاد. إذا كانت نيلوفر عم تدور عليه فالموضوع إذن مهم كتير. انتبهي يا بنتي، ليش هيك عم تشحطيها على الأرض؟ وانتي كمان انتبهي، ما بدي أي إهمالها. لا حول ولا قوة إلا بالله. بنتي انتي شو عم تساوي هون؟ ما شاء الله عليكي شو فهمانة. البنات عم يشتغلوا وانتي نايمة، معقول هيك؟ أنا كتير تعبانة اليوم، مرضانة. إذا تعبانة ساعديهم شوي مشان تخلصوا بسرعة وتروحي تنامي. وقت الشغل ما بيصير حدا ينام. تحركي. وئام. خير، ليش هيك عم تلهتي؟ السلطانة هيام بدها تشوفك. بس ارجع لهون، لازم تكونوا خالصين كل شغلكم، سامعين؟ Si nos ajudi tal e come nos dijo, necessaldirmis di e caimas diribido. Mi princesa, yo también no deciso más que salís de aquí, pero tengo miedo. Govia an Sultana Huyam? Ella li odia. Puede que sea una trampa? No, no, no. No es trampa. Impossibile. Ia era lo che voi. Berara skarmi di ekei losi. Isipta askabar? Non lo si. سلطانة القصر، أنا تحت أمركم. كنت ناوي خلص شغلي وأجي لعندك. اسمعني، شفت لي شي دفتر بإيد وحدة من البنات بالجنينة؟ لا والله يا سلطانة أبداً، هو مهم كتير؟ بدي هالدفتر لأنه مهم وفيه شغلات سرية وما بصير يصل لإيد أي حدا بالقصر. وئام، بدي إياك تساوي المستحيل لتلاقيه. دور بالجنينة وهون بالقصر وبكل مكان. شوف إذا بتنجح بهالمهمة وبتجيب الدفتر، وعد مني شو ما بدك رح أعطيك. خلص أنتي طمني بالك سلطانة هيام، أنا رح دور عليه بكل مكان. رح أقول لك كلمتين يا سنبل. سمعت شو قالت السلطانة الأم، أنت رح تكون المسؤول بالحرملك بغيابنا وهو بأمانتك، يعني عيونك على طول بدهم يضلوا مفتوحين. يعني قديش رح تبقوا هنيك؟ ما بعرف، يمكن بالكتير أسبوع. اوعى يصير في إهمال. تروحوا وترجعوا بالسلامة وإن شاء الله كل شيء رح يكون تمام. صحيح، السلطانة الأم بدها تعرف كل تصرف بتتصرفه هيام بغيابها، وبس ارجع بتخبرني عن كل شيء. ايه خلص لا تاكلي هم. منيح، هلأ روح، الصبح لازم يكون كل شيء جاهز. بالسلامة إن شاء الله. سلطانة، سلطانة، أنت المفروض تاكلي منيح مشان تتحسن صحتك. اتركونا لوحدنا. سلطانتي، يا روح قلبي من جوا، حياتي ما لها أي معنى بلاكي. انت بتعرفي شو بيصير لي إذا صار لك شي، وحياتك بموت. أنا ما فيني أعيش من دونك. وقت بشوف الحزن بعيونك بحس الدنيا سودت. والله أنا خايف عليكي لأنك كل شي بحياتي. لازم تكوني قوية مشان نتجاوز هالمحنة، وإلا هي رح تقتلنا اثنيناتنا. بكرة رح سافر معكن على أديرنا. مستحيل خليكي لحالك، نحن عائلة، وإن شاء الله أنا وياكي رح نحسن نتغلب على المصيبة. لا يا إبراهيم، خليك هون بلا ما تجي. معقول تترك تماثيلك اللي بتحبها لوحدها؟ هذا الصندوق الصغير كمان خدوه. خديجة. أخذوا كل أغراضه. إبراهيم اترك بس هالقطعة معي، خلوني شم ريحته بس. سلطانة، هيك رح تتمك عم تتذكريه. انت هيك عم تعاقبي حالك. لازم نحاول ننسى اللي صار. رح اشتاق لك كثير سلطانة. يسعد لي صباحك يا سلطانة، أنا تحت أمركم. وين الدفتر؟ لقيته ما؟ أنا سألت عنه الكل ودورت عليه بنفسي، بس ولا حدا هون شافه يا سلطانة. ما خليت مطرح بالقصر إلا ما دورت فيه، بس ما قدرت لاقيه. وين بده يختفي يعني؟ قلي وئام. إذا بدك برجع بدور عليه مرة تانية. تركنا منه هلأ، بدي ابعتك مشوار تاني. أنا على طول بخدمتك، قولي لي لوين روح؟ حتروح على قصر الصيد لعند الأميرة إيزابيل. يسعد مساكي درة خانم. انتو وصلتوا؟ كيف الوضع؟ أنا اجيت قبلهم، السلطانة خديجة لسه ما وصلت. منيح، السلطانة الأم رح تطلع بعد شوي، إن شاء الله يكون سمول محضر العربات. شفته مجهزهم. درة خانم، بعد ما تتيسروا وتسافروا أنا رح أرجع على القصر مشان شوف شغلي هنيك. منيح ذكرتيني، كنت بدي أحكي معك بنفس الموضوع. خير إن شاء الله. أنت رح تبقي هون، رح تشوفي طلبات إبراهيم باشا، لأنه وظيفتك رح تكون ضمن هالقصر. كيف؟ ليش يعني؟ السلطانة الأم عزلتك من منصب رئيسة الخدم، وجلالة السلطان وافق، وهلأ أنت مو من حرم جلالة السلطان. بس يا ست درة، أنا شو عملت لحتى أتعاقب؟ لشو هالكلام اللي بلا طعمة؟ مين قال إنك عملتي شي؟ السلطانة الأم عينتك رئيسة الخدم والمشرفة بقصر السلطانة خديجة. يعني أنت من حرم هالقصر. أنت اطمني، راتبك رح يضل مثل ما هو. طيب يا لا تتعبي حالك في ريال، انمحى اسمك من سجل حرم السلطان. يا الله دخيلك. يلي بيسمعك بيقول بعتينك على جهنم. ليكو القصر هون، فيك تروحي لهونيك بأوقات محددة، يعني لازم تعتبري هون بيتك. هلأ روحي وراقبي التحضيرات قبل ما تطلع السلطانة الأم. يا ترى وينه الباشا لهلا؟ أنا كتير مزعوج مشانه. ما رح يجي نصوح، السلطانة خديجة بدها تسافر اليوم. ليش، شو اللي صاير؟ ليش شو بده يصير أكتر من هيك؟ ما بكفيها موتة ابنها؟ يمكن إذا سافرت بيكون أحسن لها. مأمون أغلو بالي بيك. طمني، جبت لي شي خبر؟ طبعا يا بيك، وعرفنا وينهم هو وبنته. وينهم هن هلا؟ قبل ما اجي لهون انا تاكدت انهم رجعوا على بيتهم. معقول جوشوا افندي رجع لي اياها؟ بركي صحي ضميره لجوشوا افندي. الف مبروك يا بيك. انا رايح لعندهم على البيت. خديجة، أنا فيني أتحمل أي شيء، بس ما فيني أبداً أشوفك مقهورة ومتضايقة. ست الكل، خديجة هلأ أمانة بين إيديكي، ديري بالك عليها منيح. أنت كن مطمن ابني، لا تشغل بالك، رح تصير منيحة ورح نرجع بأقرب وقت. إن شاء الله يا رب، إن شاء الله. فريال، ارجعي على القصر. أمرك يا باشا. فريال. أمريني سلطانة. أنت بتعرفي روسي مو هيك؟ إيه بعرف، بس مشان شو؟ لكن تعالي معي. بس لازم ارجع على القصر. بتروحي بعدين، أنا محتاجتك هلأ، تعالي معي. جوشوا أفندي افتح لي. أرمين؟ جاي. جوشوا أفندي، أرمين رجعت معك لهون ما هيك؟ إيه جبتها. أنا آسف على اللي عملته، بس بتمنى تعطيني فرصة وتسمعني. أنا رايدها لبنتك، أنا مستعد للي بدك إياه، مستعد أتنازل لك عن كل ثروتي. وأنا كمان بدي أحكي معك، فوت لجوا. أرمين؟ شو صاير معها؟ كتير مرضانة شوفت عينك، ما بعرف شو صار معها. أخذتها لعند الحكيم بس ما استفدت شي، فقلت لحالي إذا برجعها لبيتها أحسن لها، ويمكن إذا بتشوفك بتطيب. أرمين حبيبتي، أنا رح أضل على طول جنبك. بنتي عم بتموت بالي بك، عم بتموت، ما فيك تساوي لها شيء، لازم ننقذها. انت خليك قاعد جنبها، انا ما بطول عليكم. سلطانة، شغلتي لي بالي، فيني أعرف ليش جبتيني؟ كوثر امبارح شافت دفتر بجنينة القصر، وهو بخص هيام إذا مو غلطانة. وأنا شو دخلني بهالشي؟ بدي إياكي تقري لي شو مكتوب جوات الدفتر. لا تستغربي، لأنه مكتوب باللغة الروسية وأنتي بتعرفي لغة روسية منيح، ولأني بوثق فيكي اخترتك أنتي. إبراهيم باشا، إن شاء الله السلطانة تروح وترجع بالسلامة. هلا مو وقت الحكي يا ست هيام، في موضوع كتير أهم. بالله جد؟ وشو هالموضوع المهم؟ الموضوع بخص دفتر ليو اللي أخذتيه وخبيتيه، وهلا أنت مرتاحة تمام. أي دفتر؟ إذا ما بيرجع الدفتر والله لأنهيكي. بس ما عندك أي دليل على هالكلام. أنت هلأ ما بقى فيك تساوي شي يا باشا، يا ريت تسكت. مولاي، كنت عم قول للباشا إنه يطول باله، لأنه المهم هلأ السلطانة ترجع له بالسلامة. إن شاء الله كلها كم يوم وبيرجعوا، المهم إنها تتحسن. تعال يا إبراهيم. قولي بقى شو المكتوب؟ مو كتير مهم سلطانة، جارية كاتبة يومياتها وشو صار معها. جارية قلتي لي؟ ايه نعم، كاتبة كل شي وبالتفصيل حتى وصولها للقصر. كوثر، من وين جاريتها لهيام بتعرفي؟ روسية هي؟ من أسكوب سلطانة، بس مو هي اللي كاتبته. نيلوفر كانت عم تدور عليه مثل المجنونة. أكيد في شي مهم. مذكور اسم هيام جواته؟ لا سلطانة، ما شفته. بلا لف ودوران، مستحيل ما يكون في شي بخصها. شوفي إذا عم تكذبي لا تلومي إلا حالك. لا والله يا سلطانة، معقولة؟ شو المكتوب جواته؟ بدك تترجمي لي إياه كله. وهيك حساوي، بس لازم نفذ الأوامر. الباشا طلب مني هلأ أرجع على القصر. إذا بتحبي فيني آخده وبقراه منيح وبترجمه وبعدين برجع لك إياه. لا، الدفتر بده يضل هون عندي، بترجميه هون، مفهوم؟ أنا تحت أمرك. Mi princesa, وئام آغا ha venido del palacio. Quiere verla. وئام آغا؟ ¿Qué quiere? Quizás ha venido por la sultana هيام. ¿Le dijo que está durmiendo? No, no, no. Hazlos entrar. احترامي أميرة إيزابيل. أنت استني برا. ما شاء الله صايرة عم تحكي لغتنا وكأنك وحدة منا. أميرة إيزابيل، السلطانة قدمت لك عرض مستحيل إنه ينرفض، وأنا جيت مشان أعرف جوابك بخصوص هالعرض. أنت بتعرف عن هذا الموضوع؟ طبعاً، السلطانة هيام ما بتخبي عني شيء أبداً، وأنا بنفذ كل أوامرها. طيب، هي بتقدر؟ يعني إنه تهربني من هون؟ واليوم إذا بدك. سفير أرديل لوزلو. مولاي سفير أرديل بيطلب الإذن لينقلكن ولاء الملك زابوليو. معقول جاي كل هالمسافة الطويلة بس مشان يقدم لنا احترامه وولاءه؟ أكيد في شي تاني أهم بكتير. احكي. مولاي جلالة السلطان سليمان، بالفترة الأخيرة هابسبورغ عم تتدخل بالشؤون الداخلية للمجر، وكمان عم يتجاوزوا حدودنا وعم يعتدوا علينا، وما عم يعترفوا إنه الملك زابوليو هو ملكنا. والظاهر يا مولاي شاركان ناوي ينصب ملك النمسا فرديناند ملك على المجر بدال ملكنا، وطبقة الكاثوليك الأرستقراطية كلها عم تدعمه. هدول عم يحلموا. إبراهيم باشا، فهمهم، المجر هي من الأراضي العثمانية، وأي شيء بخص الأراضي العثمانية أنا اللي بقرر مصيره، وزابوليو أنا اللي عينته وكلفته يدير شؤون البلد باسمي، وأي واحد بيعترض على هذا الشيء رح يكون عقابه كبير. Prinzessin Isabella lebt noch? Jawohl, sie ist noch am Leben. Sultan Suleiman spielt mit uns. Nun ist dies genug. Es ist Zeit, sich zu rächen. Friedrich, ich habe dich lieb. Jetzt aber ist es genug. Reiß dich zusammen. Isabella ist tot. Nun finde dich damit ab. Es ist eine Nachricht von Signore Gritti. Ich schreibe, dass die Prinzessin Isabel noch im Leben ist. Wer ist Gritti? Wie kannst du jemanden vertrauen? Sein Vater vertraut ihm auch nicht. Er ist ein Verräter und ihr kooperiert mit den Ottomanen. Es sieht aus, ihr hat dich angelegt. Eure Hoheit, ein Brief vom Scharlakan. Eure Majestät Scharkan will, dass Sie scheret seien. Auf dem Thron Ungarns sehr bald sitzen. Friedrich, nun sei mal nicht traurig, denn Suleiman Abschibel aus Ungarn wird unser großer Rache sein. من امتى وهي هيك؟ يعني حوالي الجمعة. بالأول ما كانت هيك، ومن يومين تأزمت حالتها، حرارتها مرتفعة على طول وما عم تاكل، وأكثر من مرة نزفت دم من أنفها. ياسر أفندي هو حكيم القصر وحكيم مولاي السلطان الخاص، أكيد رح يشفيها إن شاء الله. سنبل آغا؟ آخ، لك إن شاء الله برتاح وبخلص منكم كلكم بهالقصر. شو بدك؟ هذا أنتي؟ إن شاء الله جبت لي الشغلات اللي وصيتك عليها. إي وحياتك إني نسيت وما صح لي، وحتى إني نسيت أبعت أي حدا لحتى يجيبهم. لا تزعلي حالك، بكرة كل أغراضك بيكونوا عندك. إيه؟ لكن بكرة بيجي باخذهم منك. ولو. يلا. انتو شو عم تساووا؟ بعدوا لشوف، بعدوا لشوف. سنبل آغا، البنت مريضة وحرارتها مرتفعة. نار وشعلة. واخ، خدوها عند الحكيمة بسرعة. يلا، وينه الزفت وئام؟ يا ربي معقولة أنا بدي ساوي كل شي هون؟ احملوها لشوف. يلا أعمالكم. يا بيك لازم فورا تطلعوا لبرا، ممنوع حدا يبقى هون. ياسر أفندي شو في؟ شغلت بالنا. وباء. وباء شو هاد؟ وباء؟ يعني بنتي رح تموت؟ بالي بيك، هذا مرض معدي، انتوا لازم تطلعوا لبرا. ياسر أفندي انت لازم تلاقي لها دواء. رح ساوي كل شي بيطلع بإيدي، بس مو بسهولة الواحد بيشفى من هالمرض، وبجوز يكون مستحيل. اسمعني ياسر أفندي، أرمين لازم تعيش، أنا مستعد إني أعطيها روحي، بس تعيش، لازم تعيش. المهم إنه مو مع إبراهيم، بس لازم لاقيه. يلي بيكرهوني كتار هون، وإذا بيلاقوا هالدفتر. أمريني يا مولاتي السلطان. قلي شو اللي صار معك؟ وصلت لها كلامك بالحرف الواحد ووافقت. منيح منيح، هلأ اجى الوقت لتورجيني شطارتك يا وئام. خبرني انت جاهز؟ ها؟ ليش يا سلطانة؟ أنا بدي أقرب الأميرة؟ طبعاً أنت يا وئام، مو أنت قلت أنا مستعد أفديكي بروحي؟ صحيح؟ صحيح قلت، بس شو بدي ساوي إذا دري جلالة السلطان بالموضوع؟ والله بيقطع راسي. الله يخليكي عافيني من هالشغلة. لا تخاف. حتكون بحمايتي وما حدا رح يساوي لك أي شيء. سلطانة، بهالموضوع بالذات ما حدا بينجيني من الموت أبداً، وحتروح علي لحالي. ما رح تموت، رح تاخدها على المينا وتبعتها بسفينة على بلدها. يعني الموضوع بسيط كتير. إذا ما بتساوي هيك أنا بموتك. حاجة بقى، فهم علي. صحيح نسيت أقول لك شي مهم. عم يقولوا في باخرة جاي مشان تخطف الأميرة، وهي هلأ على الشط. بس على أساس ما بيعرفوا إنه الأميرة عايشة. منيح، شوف هالشغلة إجت بوقتها. رح تهربوها من هون قبل طلوع الضوء، تاخدها للشط ومن هنيك على الباخرة فوراً. خلصنا، جهز حالك. انتبه منيح، ما بدي تغلطوا. سلطانة أنت كوني مطمنة. شفتي شلون لما شاف الذهب تجرأ؟ نيلوفر، جيبي لي محمد. أمرك سلطانة. ماما مادري. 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 بابا بادري. بادري. خلينا نركب جملة، يعني مثلا اجت أمي مادري فيني. مادري فيني. بسرعة تعلمت اللغة، برافو عليك. أخي مزبوط أنه صار الجناح كله إلك؟ إيه هذا الجناح صار إلي لأني خلص كبرت. جناحك حلو، يعني فيني إجي لهون وألعب معك؟ وإمتى ما بدك كمان. أميري محمد، الماما بدها إياك حبيبي. نيلوفر مو حابب هلأ روح، بدي ضل مع أخي شوي تانية. الأمير مصطفى فعلاً أخ ما في منه، وأنا بحسدك عليه. إن شاء الله تضلوا هيك عطول تحبوا بعضكم. مولاي قال بدهم يعينوا فرديناند ملك على عرش المجر. برأي جلالتك شاركان بيتجرأ يعمل هيك شيء؟ إن شاء الله يتجرأ ويعملها يا إبراهيم، وقتها بيكون حفر قبره بإيده. أنا بشوف من الأحسن ناخذ احتياطاتنا. بشو عم تفكر؟ عم أفكر إنه نبعث من عنا على بودين واحد من البشوات. قصدك مشان يلبس زابوليو التاج. فكرة حلوة. بحياتها ما صارت إنه باشا عثماني بيلبس ملك مسيحي التاج، وهيك رح يعرفوا إنه نحن ما بينلعب معنا وياخدوا حذرهم. مولاي، في شخص محدد بتحب ترشحه جلالتك لهي المهمة؟ رح ابعث لهم الشخص المناسب، انت ارجع على قصرك. مرت عليك ايام صعبة كثير وتعبت فيها، ريح حالك، روح يلا. يا ريت كان عندي جناح مثلك. وقت تكبر انت كمان رح يعطوك جناح مثلي. نيلوفر، انا امتى بدي اكبر ويصير عندي جناح؟ اذا بتاكل منيح وبتدرس منيح بتكبر بسرعة وبصير عندك جناح. امي على طول بتقول لو حابين تصيروا مثل ابوكم كلوا طحين ودبس، يعني اذا بناكل شوي من هذا الصحن رح نكبر ونصير مثل بابا طوال وقوايا. اوعى تنسى الدرس اللي علمتك اياه اليوم. ماشي. بابا كيف بنقولها؟ بادي. لا، بتقول بادري. بابا، بابا اجى لعنا. يا روح بابا. مصطفى. أهلا وسهلا بابا، كنت عم علمه لمحمد اللغة الإيطالية. برافو عليك، هيك بدي إياك على طول. حضرة الباشا، جبت لك وجبة خفيفة لأنك بلا أكل. باشا، والله بعرف إنها كانت غلطتي، بتمنى تسامحني، ما كان لازم أترك السلطانة لحالها. أنت مالك ذنب بأي شيء يا ست فريال، لا تلومي حالك. تأمرني بشيء قبل ما أروح يا باشا؟ ست فريال، هيام خانم أخذت دفتر كتير بيهمني كنت مخبيه عنها. أي دفتر؟ يوميات ليو. ما بتتصوري قديش فرحت لما شفتن هيك. الله يخلي لي إياهم، بدي إياهم على طول يضلوا هيك مع بعض. مصطفى كتير ذكي ومحمد مثله كمان، الله يحميهم ولا يفرقهم عن بعضهم. آمين. آمين. صحيح ويام، دفتر يوميات ليو وينه؟ من هداك اليوم ما لقيته. بعد ما رجعت على القصر قلت له لوئام يروح ويجيب لي الدفتر لهون، وقريته منيح. كان ليو كاتب إنه مانو مبسوط عنا، وإنه كتير مشتاق لأهله وحابب يرجع لهم وهيك شغلات. يعني ما فهمت إبراهيم باشا شو بده يورجيني من الدفتر. بجوز الباشا فكر إنه فيه شغلات مهمة. سليمان، أنا حابة أطلع برات القصر ونعمل جولة على حصان، شو رأيك؟ مثل ما بدك، بس بالأول لازم تقرري أي حصان بدك إياه مشان يجهزوا لك إياه. بدي أحلى حصان واللي اسمه عشق، ما بدي غيره. لازم رجع دفتر اليوميات مشان يتوضح كل شيء. بدي إياكي تعملي المستحيل مشان تجيبي لي الدفتر. هذا إذا الست هيام ما حرقته لسه. باشا. قولي. بكرة رح دور عليه، وإذا شفته رح جيب لك إياه دغري. طيب. الأمير مصطفى يا مولاتي غرقان بالنوم. منيح، بدي إياكن على طول تضلوا حواليه، مو مرتاحة لقعدته لحاله بهالجناح. حضرتك اطمني. سلطانة. قولي. سلطانة، أنا ماني واثقة بالست فريال بالمرة. شو رأيك إنه نشوف وحدة تانية مشان تترجم لنا الدفتر؟ أنا هيك عم فكر، بس بدنا وحدة تكون ثقة، لأنه ما بنعرف شو المكتوب جواته. بلكي في شغلات مهمة بتخص جلالة السلطان. مولاتي أنت لا تاكلي هم، أنا بحل الموضوع. بالي بيك. أرمين؟ أنا هون حبيبتي، معك. أنت كيف؟ أنا وين؟ معقول كون عم بحلم؟ أرمين، أنت ما عم تحلمي. اطلعي، ليكني أنا موجود معك بنفس الغرفة. بابا شافك؟ هو بيعرف إني معك. بعد ما أبوكي أخذك من هون جنيت وصرت دور عليكي. قالوا لي إنك اشتقتي لي. أنا بعرف إنك بتحبيني. رح تطيبي من شاني، رح تطيبي. أنا رح موت. أنا طول الوقت كنت عم بدعي، بس من شان شوفك مرة تانية، وصليت. الله استجاب لدعائك وليكني قدامك. خليك معي، لا تتركني، ما تبعد عني. آخ يا نصوح أفندي، بعيد عنك، أرمين كتير مريضة. الله يعافيها، شو صاير معها؟ الحكيم قال إنه انصابت بالوباء. يا لطيف الطف. ياسر أفندي عم يعالجها وحيلاقي لها دواء. كنت نايم هون يا بيك؟ لكان اتركها وهي بهالحالة؟ ايه، طول الليل كنت جنبها. مشان الله دير بالك، هالمرض هذا بيعدي، معقول تعرض حياتك للخطر؟ هلأ فهمني شو بدك. السلطان بده اياك تروح اليوم على قصر الصيد. سلطانة، رح تروحوا على الحديقة الخاصة؟ لا، رح نروح لمكان تاني، ويمكن نطلع على الغابة. بدي انبسط اليوم. مولاتي سلطانة السلطانات. احكي شوفي. سلطانة هيام، أنا أمنت قارب مشان ينقلهم ورح يوصلهم للباخرة وبأمان. هلأ مو صفيان عنا إلا إنه ننفذ الخطة، يعني كل شي جاهز. إمتى بتحبي آخذهم؟ اها، باين انه النهار حلو من اوله. وينك يا ست فريال؟ ليش ما عم نشوفك عنا؟ الله يسعد صباحك يا وئام. ليش اجيتي؟ ابراهيم باشا طلب مني شغله، رح ساويها وارجع على القصر. طيب شو رايك نفطر سوا؟ لازم نقوم بواجب ضيافتك، خلي لي الشغل لبعدين. هلا عم استنى السلطانة ناهد دوران، بعدين بلحقك. مو تلتهي بالشغل وتنسي، تعالي نفطر سوا. أنا عم استناكي. موفقة. بالسلامة. بابا انبسط مني كتير لما شافني عم علم أخي محمد اللغة الإيطالية. تسلم لقلبي، طبعاً حيكون مبسوط منك. سلطانة، هاي البنت روسية، فيها تترجم لنا الدفتر. نبهت عليها إنه ما تجيب سيرة لحدا؟ طمني. ممتاز. مصطفى، فوت حضر حالك، صار وقت روحتك على الدرس. مو حابب روح اليوم. مصطفى. ماشي. جيبيها وتعي. ست فريال اجت شي؟ لسه ما شفتها، بس اكيد رح تجي. بتعرفي اذا عم تكذب علي شو رح ساوي وقتها؟ رح اخذ الدفتر لمولاي السلطان. كوثر جيبي الدفتر. سلطانة، مانو هون، انت قمتي من مكانه شي؟ لا كوثر دوري منيح علي. سلطانة والله ما في شي. كيف يعني؟ وين بده يكون؟ كيف اختفى؟ يمكن تستغرب لو قلت لك إنه صار لي مدة عم أحلم إنه أطلع معك هيك مشوار لحالنا. ما حبيت الفكرة مولاي؟ طبعاً حبيتها، بس قبل هالشي هاد انت لازم تريحي قلبي شوي وتورجيني ابتسامتك الحلوة. رح ساوي اي شي لتكون مبسوط، وانت كمان رجع اهتم فيني مثل زمان. مو انا ام اولادك وحبيبتك؟ تفضلي يا أميرة. بس نحن ما فينا نتأخر، أوامر مولاي السلطان لازم نلتزم فيها. حضرة الباشا. خير ياسر أفندي، قال بدك تشوفني. إبراهيم باشا، وصلنا الوباء وبلش ينتشر، وفي حالات بالمينا بأسبوع واحد فوق 30 شخص ماتوا. ومنين إجانا هذا الوباء؟ لازم ناخذ احتياطاتنا يا باشا. ها؟ سمعنا. أنت متأكد؟ يعني فعلا هذا وباء؟ بالي بيك أخذني معه ورحت شفت بنت واحد اسمه جوشوا، وبعد ما فحصت هالبنت طلع معي للأسف هالمرض. سنبل، في شي بالقصر؟ على حد علمي ما في مصابين يا باشا، بس قبل فترة بعت كام جارية لعند الحكيمة مشان تفحصهم، قامت الحكيمة قالت ما فيهم شي. طمنيني ست جنان، قدرتي تقربي من سنبل؟ ايه قدرت طبعا، بس قلت لحالي بلا ما استعجل مشان ما اغلط وانكشف. والله مانك قليلة، مالنا مستعجلين، يلي بيهمنا انه نوصل لنتيجة. ما بدي سنبل يشك فيكي ابدا، لانه اذا شك اكيد خطتنا رح تفشل. انت ما بتعرفي قديش هو واحد داهية. موجوعة شي؟ عدي كلي معنا. شو صار لها؟ شو بها؟ وئام آغا. شو عم بيصير؟ ما بعرف شو صار لها. شو بها؟ وقعت على الأرض وكأنه مقطوع نفسها. ما عم تتنفس؟ يا بنتي ردي علي، لك فيقي يا بنتي. بنتي انت سامعتيني؟ يا الله. عن جد اشتقتي لي؟ خلينا نرجع على القصر يا أميرة. أميرة إيزابيل. سلطان سليمان، انت شو عم تساوي هون؟ أنا حبيت أطلع مشوار. بالي بيك موجود معي، هو دائما بيرافقني. مأمون أوغلو. مولاي، اجى الوقت اللي لازم ابعتك فيه على المجر مشان توقف شاركان عند حده. راح تروح لهنيك وانت اللي راح تلبس زابوليو التاج الملكي. لازم تجهز حالك بسرعة. امتى لازم سافر مولاي السلطان؟ المفروض تروح بأقرب وقت ممكن. أنا بأمرك مولاي. إيزابيل، كنت رح أبعت لك اليوم رسالة مع وئام، كل شي جاهز. رح يجي اليوم لعندك وئام قبل الفجر وياخدك. شو بكي؟ لتكوني زعلانة؟ لا، وبكرة الصبح رح كون جاهزة. منيح. وهلأ هاتي الطوق. هيك رجع الطوق لأصحابه. هيام خانم، صار وقت رجعتك. هيام، أنا ما رح روح معك. بالي بيك رح يرافقك القصر. لا تدخلوا على القصر، لا البضاعة ولا الناس اللي بيجوا من المينا. لازم ننتبه وندير بالنا. رح نفصل المرضى عن بعض ورح نعمل حجر صحي. باشا، سمو الآغا، فيني أعرف ليش حضرتك لحقني لهون؟ مشان هديك البنت، وضعها صار كتير خطير. شو لازم نسوي بهالحالة؟ مين اللي وضعها خطير؟ جارية من الجاريات يا باشا، حرارتها كتير مرتفعة وكأنه لحمة عم يتاكل. هي من أعراض الوباء. وباء؟ بسرعة اعزلوا هي البنت بغرفة خاصة. هلأ ياسر أفندي بيفحصها، وإن شاء الله ما بيطلع معها هالوباء. بس ما نكون انعدينا، بكرة رح نموت كلنا. شو صار معكم؟ الله يكون بعوننا يا باشا، صار اللي خفنا منه. طالعوا هالجارية فورا من القصر، وبدي منكم تعملوا حجر صحي على كل واحد بتشكوا انه معه هالمرض. عم تفهموا؟ هالمرض ما بتظهر اعراضه فورا يا باشا، يعني حتى لو انصاب اي واحد فيه بده 10 ايام لتبين الاعراض عليه. خدوا كل الاحتياطات اللازمة. بدي اياكم تفحصوا الامراء وبعض السلطانات وكل يلي بالقصر. هالموضوع ما بدي تتساهلوا فيه. طول الطريق ما حكيتي ولا كلمة. انت زعلانة مني شيء؟ جلالتك ليش اجيت معي؟ ارجع لعند سلطانتك هيام. Bienvenida, mi princesa. Viti ai Barbara Pagno. ¿Cómo estás? Iski nomi, is obido. إيزابيل، أنا ما عم بفهم عليك أبداً. أوقات بتهتم فيني وبتجيب لي هدايا، وإذا مرضت بتضلك جنبي، وبنفس الوقت عم شوفك مع الست هيام. مدام بتحبها لهالدرجة الكبيرة هاي، أنت ليش عندي؟ ليش عم تجي هون لعندي؟ يعني اللي بفهمه إنك عم تغاري علي. لا ما بغار أبداً. إيه عم تغاري. سليمان أنت فهمتني. إيه سلطانة، لو تعرفي شو صار بغيابك. خير سنبل، شوفي. سلطانة، ماتت جارية بالعلة اللي اسمها الوباء. مثل ما عم قلك، عم يقولوا إنه هذا الوباء بيعدي وبينتشر بسرعة. كيف بيعدي؟ طمنتوا على الأمراء؟ على ما فيهم شي ما هيك؟ سلطانة اطمني، ما في شي بيخوف. فحصنا الأمراء واحد واحد وعقمناهم بالأدوية مشان نطمن، وهلأ هن قاعدين بجناحهم. سلطانة، لازم جلالتك كمان تنفحصي منيح وتتعقمي بالدواء مشان نطمن عليكي، وهالإجراء كثير ضروري مشان سلامتك أنت والأمراء، يعني. الله يستر. آمين يا رب. سليمان، أنتوا عطيتوه خبر بهالمرض؟ الباشا بيخبر مولاي السلطان، أنت ديري بالك وبس. نشكر الله إنه الكل بخير. والله كتير خفت لما اجوا مشان ياخذوا الأولاد. سلطانة، هذا الطوق كتير حلو. سلطانة. وئام، بدي تروح تجهز حالك. انت لازم تهرب إيزابيل اليوم قبل طلوع الضوء. ما بدي اسمع إنها هون. فهمان علي؟ رح يصير كل شي بتريديه يا مولاتي. أميرة إيزابيل، إجانا من بلدكن هذا الوباء وعم يقولوا ما بيترك حدا من شره نهائياً. يلي بينصاب فيه بيموت موتة الكلاب. وباء ومنتشر بكل أنحاء البلاد. ديروا بالكن، بإسبانيا كتير ناس ماتوا بهالمرض الخطير. خلوكم مطمئنين، مولاي عم بيتابع الموضوع وعم ناخد احتياطاتنا مشان هذا الشيء. ملاك، خليهم يجهزوا الحمام، الحكيم رح يفحصهم وبعدها لازم يتحمموا ويتعقموا. وهلأ دخلوا الحكيم. تمام. وانتوا هلأ جهزوا حالكم لحتى نفوت الحكيم مشان يفحصكم. الرب يحمينا، هالوباء مرض كتير بخوف. تركينا من الوباء هلأ. بكرة الصبح بدنا نهرب من هون. السلطانة هيام رح تساعدنا. هيام؟ ايه، سلطانة هيام. أهلين يا باشا، جهزت لحضرتك السفرة. مو جاي على بالي آكل لأني تعبان كتير وبدي نام. مصيبة يا باشا. خير فريال؟ عم بيقولوا بالقصر بلش ينتشر الوباء. أخذنا الاحتياطات الضرورية وما في شي بخوف. عم بحكي هيك لأني خايفة على حضرتكن. ما صدقنا إمتى صحتكن رجعت لكن. لازم تاخد حذرك. ما قلتي لي شو صار معك مشان دفتر ليو؟ رحت على القصر مشان هالموضوع ودورت بكل مكان بغرفة السلطانة هيام، بس ما عرفت وين مخبيته. وين بتكوني خبيتيه يا هيام؟ انتي ضلك عم تدوري عليه، أنا بغرفتي. مولاي، السلطانة هيام واقفة ببابكم. دخلها. مولاي. قولي لي الأولاد كيفهم؟ مناح وناموا هلأ، بس كانوا خايفين. الأمراض والمصايب إمتى رح يخلصوا؟ اطمني، إن شاء الله بوقت قريب رح نخلص من الغيمة السوداء ورح نقدر نتجاوز هاي المحنة بخير وسلامة. لا تخافي، الله معنا يا رب. اليوم كان أحلى يوم لأني قضيته معك. شو انبسطت فيك. ما بعرف ليش اليوم الحلو بيمضى بسرعة. كيف صارت هلأ؟ حرارتها نزلت شوي، بس أنا حاسس إنه هي مو منيحة. ياسر أفندي أنا من شوي حكيته، هو طمني وقال لي إنه في احتمال إنها تطيب. يا ريت يا بيك، بس وضعها ما بيطمن، لأنه هالمرض كتير خطير وما له دواء، لا ببلادنا ولا بغير بلاد. أرمين رح تطيب من هالمرض. أنا السبب بمرضها، يمكن لو ما كنت أخذتها من هون ما كان صار معها كل هالشي. أرمين؟ بالي بيك روح من هون، اصحك تقرب أكتر، مو رايدة تنعدى روح. بالي بيك روح من هون. أنا مستحيل أتخلى عنك، لأنك أنت كل حياتي. هي أنا فريال. فريال؟ باشا. فريال. فريال. باشا، مو قصدي إني أزعجك، بس أنا خديجة، فيكي شي؟ إجاني شعور غريب، فجأة قمطني قلبي. إبراهيم ما منيح، أنا كنت قاسية معه كتير، يمكن كون ظلمته، ما كان له ذنب. أنت أكتر وحدة بتعرفي قديش إبراهيم بيحبك وبيهتم فيكي على طول، وكتير بيفهمك، وأنا متأكدة إنه هلأ كل همه إنك تصيري منيحة. مولاتي السلطانة، غرفتكن جاهزة، بتحبوا تروحوا عليها هلأ؟ ماشي يا درة، نحن رح نبقى هون شوي، أنت صار فيكي تروحي. باشا، قومي البسي. باشا. فريال، الشيء اللي صار ما لازم حدا يعرف فيه، وكمان ما لازم يتكرر، فهمتي؟ عم قلك عم تفهمي؟ فهمت يا باشا. اعملي حسابك رح ترجعي على قصر توبجابي. Thank you. مولاتي من وش الصبح السلطانة قاعدة هونيك وما عم تحكي ولا كلمة. اهدي يا سلطانة وحكيها برواق. خديجة، خفت عليكي لما صحيت وما لقيتك بالأوضة. مو معقول هذا اللي عم تساويه. أزمة وبتمر، وبكرة جايتك أيام حلوة. الحصان جاهز يا باشا. ست فريال، فيكي شي؟ ولا شي. انت ليش اجيتي؟ جهزت كل اغراضك. امتى بدك تروحي؟ شو دخلك؟ انت شو دخلك انا امتى بدي اروح؟ اطلعي لبرا. No lo puedo creer. Ya lo estamos a salvo. Vamos a regresar con nuestra familia. Mi princesa, le dije que este día iba a llegar. والله وكسبتي يا هيام أخيراً. إيزابيل رح تسافر بهاي الباخرة وتطلع من حياتك، وكل شي رح يرجع مثل الأول. توصلي بالسلامة يا إيزابيل. Tenga cuidado. Está bien. Mi princesa. أهلا وسهلا بالأميرة إيزابيل.